دابا يلاه وجدنا matériel، خص اللعابه يجيو من دابا واحد 3 السوايع، donc حنا واجدين. يلاه جينا دابا البلاصة ديال l'entraînement ديال الهلال. هنا غيجلسوا جوج، هنا غيجلسوا جوج. عندنا كاميرا لهيها، كاميرا هنايا. السلام عليكم، اليوم فيديو جديد ومرحبا بكم. اش نقول؟ ما فهمتش. عام وانا غابر، تقريبا عام، اكثر من عام. هذيك النهار طلعت في تليفوني وهي تبان لي 9 جونفي اخر مرة لحت فيديو، قلت او اليوم راه 16 نصور فيه، ضروري خصني نروح، حشومه. بغيت في هذا الفيديو نقول لكم فين كنت غابر ونوريكم بزاف ديال الحوايج اللي خدمت عليهم ونعطيكم بزاف الاسباب علاش انا ما حطيتش فيديو في يوتيوب هذا العام. كنت كنوجد 2025 اللي هو دابا. كما كتعرفوا، ملي كتغبر على يوتيوب بزاف، l'algorithme ما تيخدمش معاك. donc اول حاجة نطلبها منكم هي ديروا واحد ال like وتكتبوا commentaire وتبارطاجيو مع صحابكم هذا الفيديو، ولا ما ابونيش تابوني في la chaîne وبرك رده حمراء، فهمتي؟ حمراء رده gris، وفعل داك الجرس باش يوصلك الجديد. راه حنا خدامين لكم واحد ال documentaire اللي واعر بزاف، غتشوفوا ال créativité في ابهى حله. ما عليناش، كما شفتوا من ال titre ديال الفيديو، الحاجة الكبيرة طرات هذا العام هي انني صورت فيديو مع نيمار. كيفاش، how، امتى، علاش، هي اللي نعاود لكم في هذا الفيديو. و même temps نعاود لكم على شنو طرا في 2024 وشنو هما الحوايج اللي خلاوني ما نديرش فيديوهات هذا العام. donc اول حدث في 2024 كان هو انني هبطت الفيديو ديال ال documentaire ديال Coupe du Monde اللي لقى اعجاب ديال الناس بزاف واللي خلاني تعطلت بزاف انني نحط الفيديو. خدمت عليه اكثر من 6 شهور ولا 7 شهور. كنت ديبريسيت شويه. علاش؟ حيت كتقول وها هو هبط documentaire، ما كاينش sponsor. كان عندي حلم انني ندير ليه مثلا نجيو نديروا ليه شي événement في المغرب، mais ما كتبش، mais حطيته في الاخير الحمد لله تمشى مزيان وتشاف اكثر من 500 الف مشاهده وطلعنا لل tendance، الله يخليك، من بعد عام. ونقول لكم شكون هو السبب اللي خلاني نحطو في هاد la date. هو السي اسماعيل الصفريوي، كان مريح ما بين عليه، هو حط واحد story قال لهم حصريا سيدي ما يحط الفيديو في هاد la date، وانا ما متفقش عليها. ديك الساعة مازال تمعني خدمه، خدمت شي 5 ايام كثيري ومرضت وشدتني السخانه والحلاقه، كنت نطرطق واحد 5 ايام suivis. الحمد لله حطينا الفيديو ولقى الاعجاب ديال الناس. هذا هو الحدث الاول. الحدث الثاني الاخوان هو فيفري، يوم 6 فيفري، ولله الحمد تزاد عندي دري اللي سميتو طه. السي طه تزاد نهار 6 فيفري الحمد لله. راكم عارفين ملي كتكون زيادة جديده، وانا déjà مجوج وعندي بنت، donc جوج ولاد، خصك تادابتا، خصك بزاف ديال اللعيبات. ما كان صعيب علي انني نجي نهز كاميرا بحال هكا وندوي. زائد كان عندي شي انشغالات اللي غنانونسيهم من بعد، ما غنعطيكمش شوية ديال التفاصيل علاش كنت كندير في 2024 à part ال social media. خدمت واحد ال documentaire مع واحد ال boîte production هنا في تركيا اللي كيهضر تا هو على ال Coupe du Monde ديال قطر، اللي خدا لي تقريبا شي 8 شهور ولا 7 شهور ديال المونتاج، فيه خمسة ديال les épisodes. المشكلة راه مازال ما خرجش، في مازال كيديروا les négociations، بزاف ديال الحوايج، mais خدا لي وقتي كامل. يعني باش نكملو كنت عندي تقريبا 30 تيرابايت ديال ال data، ما بين مونتاج و edit وسير واجي والاخر، ما كاينش امكانية كاع نحط في يوتيوب. حتى هاد الطريحه هادي في هاد l'office هذا كما تشوفوا l'écran اللي ليه. by the way راه بدلت ال setup، راه عندي واحد l'écran صغير وباش كنيديتي. الا بغيتو شي فيديو ان شاء الله نديرو ونوريكم علاش رديت setup minimaliste باش ما نبقاش خدام في écran كبير. كان vraiment ضرني في ظهري وخلاني كنلوزي ال focus ديالي، فهمتي؟ ملي كنكون خدام كتبقى تشوف l'écran اليمين اليسار الفوق لتحت الى اخره، كتلقى راسك ما كتفوكسيش مزيان. من بعد هاد 6 شهور ولا 7 شهور في الصيف كنا مشينا Esports World Cup، مشينا خدمنا تما مع PUBG Mobile، صاوبنا جوج ديال les documentaires. راه تنقول لكم راه à part ال social media راه كاين واحد الوجود، فهمتي؟ غير هو ما كيكونش عندك الوقت تبارطاجي داكشي ديالك. خدمنا جوج ديال documentaires مع Power Esports، واحد الفريق اللي معروف اللي عنده بزاف ديال ال content creators بحال مثلا شونغ وشي واحد اخرين. مشينا صورنا معاهم الفريق ديال PUBG Mobile. كان شهر واعر صراحة في السعوديه، دوزنا des moments اللي زوينين بزاف. ودابا راه ولفنا، فهمتي؟ Esports World Cup راه كتدخل كتلقى راسك مع الهيلمان ديال العالم، فهمتي؟ هذا هو الموضوع، مش ما نقولش لكم هذا من المهم. الفيديو الجاي الوثائقي راه فيه شوية على كنهضروا على ال esports، على l'industrie وعلى الفرص اللي كتخلقها هذا المجال، فرص الشغل اللي à part اللعب، فهمتي؟ راه ماشي ضروري تكون كتلعب باش تخدم في ال esports. تقدر تخدم محاسب، تقدر تخدم finance، تقدر تخدم ingénieur de son، تقدر تخدم production، تقدر بزاف ديال الحوايج، معلق، محلل، فهمتي؟ ممكن تخدم ب la passion ديالك. مورا سيادنا الحدث الاكبر في سبتمبر je pense، مشينا سيدي، جاتني دعوه انني نخدم واحد ال projet مع الهلال، مع ال sponsor ديالهم سميتو صافي اللي عندهم هنا في تيشيرت. كان سيدي في البلاصة ديال l'entraînement ديال الهلال، كانوا مصوبوا واحد ال room ديال ال gaming اللي بغاو ينفيتيو اللعابه ديالهم يجيو يكتشفوها ويلعبوا فيفا و CS:GO، بزاف ديال الالعاب. ومنهم كانوا لعابه ديال البرازيل اللي كيلعبوا تيقولوا له في الهلال، منهم نيمار، مالكوم، لودي والونسو je pense، ماركوس، ما عقلتش على سميتو. ايوا السي سليم شد الرحلة للسعودية لمدة 3 ايام، وخاصك تادابتا انك انت صاير غتخدم officiellement مع club ديال الكره اللي هو نادي الهلال، اللي هو راكم عارفين شكون هما الهلال، راه اكبر نادي في اسيا ولا في السعودية عامه، وكيلعب معاه حبيبنا بونو. تقدروا تسولوني تقولوا لي علاش ما صورتيش مع بونو؟ ديك la période كانت السيمانة ديال المنتخبات، donc بونو كان مسافر ما كانش تما. donc ملي دخلنا بلاصة l'entraînement كانوا غير اللعابه اللي ما تكونفوكاوش للمنتخبات ديالهم، فهمتوا؟ دير معاك ديك abonner ها ودير like وخلي commentaire. راه ها next video documentaire هربان بواحد style اللي ما شنقول لكم. حلاوه. ما عليناش. عرفتي من دخلت لهاد البلاصة ديال الهلال كتشوف كتقول OK انا دابا في نادي الهلال، وانت مولف كتمشي غير الماتشات في ال tribune، هاد المرة غيكون contact نيشان مع اللعاب. يلا دخلت، le rôle ديالي تما كان co-director، خدمت مع واحد ال director واحد اخر تما. donc خصنا نوجدوا ال setup، l'équipe كاملة ديال ال production تاهي t'adapta على شنو تنخدموا. كانوا شي 6 ولا 7 ديال المصورين، خص كل واحد تعطيه le rôle ديالو الى اخره باش الفيديو يطلع ناضي. والاشكال ماشي الاشكال زعما، الحاجة التحدي الكبير هو ال mood ديال اللعابه، ما كتعرفش واش جاي في mood زوين ولا لا. يقدر هو في وسط ال shooting يقول لك ما بقيتش باغي نصور ويمشي، ولا ما يعطيكش هذيك la matière اللي انت باغي، ولا مثلا ما يجي ريح ما يحسش براسو مرتاح، فهمتي؟ هادو كاملين خصك ت keep in mind، راه خاصك تخلي اللعاب يكون كيصور بحال راه جالس في دارو ولا جالس في شي حاجة. ما عليناش، مشينا الصباح بكري، كنت اول الواصلين بطبيعة الحال، وبدينا نوجدوا ال matériel بشوية بشويه. كانوا عندنا شي 4 ولا 5 الكاميرات، وكان عندنا ingénieur de son، خصك تتفق مع كل واحد، surtout ان كانت عندنا في ال shot list اللي كنا حطينا عندنا مين يجيو اللعابه خص يبدا التصوير نيشان، يعني هو داخل ال room خصنا ناخذ ال réaction ديالو، هذيك واو الاخر خص يكون عنده ميكروفون déjà مركب. donc adaptينا كل شيء قبل ما يدخلوا، ركبنا لهم ميكروات. الاعب جا نيمار، اوه كتشوف نيمار قدامك هكا بينو وبينو شحال متر، تشدوش عنكم وخاصك تتعامل تما professionnel، حيت انت ماشي في واحد ال position ديال المشجع، تما راك خدام وخاصك تخرج من القالب ديال المشجع. donc جا نيمار سلمنا عليه، مرحبا مرحبا، خاصك تعمل professionnel. صافي جلسنا في بلايصهم، درنا واحد ال setup مزيان تما ديال يلعبوا 2 ضد 2 في اللعبة ديال EA FC، وكان التحدي الكبير انهم يلعبوا وخلقوا لنا des réactions تما بالضحك والنشاط. الحمد لله عطاونا هاد la matière هادي. المهم داز التصوير مزيان، l'équipe تاهي تبارك الله كانوا مزيانين، كلهم professionnels بطبيعة الحال، يعني ما كاينش شي واحد ما عرف شنو هي خدمته. ونيمار ضربنا معاه التصويرات، وما تزعمش عليه تقول لي خويا نيمار راني fan ديالك، فهمتي؟ تضرب معاه التصويرات تبقى لي الذكرى. كانت بيني وبينه discussion وحده باش كنا كنخدموا، كان خصو يلعب سي اس جو، خصو ي recorder من ال PC ديالو، كنت كنشرح ليه كيفاش يدخل ال compte وداكشي كامل. تما دازت بيناتنا شوية الهضرة، فهمتي؟ كاين نيمار جالس في كرسي وانا جالس نقول ليه شريف غتحل OBS، فهمتي؟ غت recorder من تما صافي و ajoutيني في Steam، بالرجوله ajoutاني في ال compte ديالي ديال Steam. تخيل دابا نيمار الصديق ديالي في Steam، نقدر نلعب انا وياه سي اس جو الا بغينا. مور ما سالينا صافي دازت داكشي مزيان. مورا بشي 2 سيمانات t'édita داكشي وت livra. دابا هادشي هو اللي تيخليني ما نحطش فيديوهات في يوتيوب، mais انا قررت هذا العام في الفيديو 2025 ما غنبقاش نغبر في يوتيوب، فهمتي؟ soit كان فيديو كندوي فيه، soit podcast، soit documentaire، نبقاو à jour، حيت vraiment توحشت ال création de contenu. عندي بزاف من بحال اللي كنحس براسي مازال ما بديتش، فهمتي؟ داكشي كامل اللي درناه ديال الفيديوهات في la période ديال كوفيد وداكشي ما كاينش مجال المقارنة مع شنو نقدر نقدم دابا، surtout انني وليت خدام في المجال ديال الكره. واخر حاجة كانت في ديسمبر هي انني ت invitيت من طرف فيفا، فيفا اي، الكاس العالم ديال الرياضات الالكترونية. كانوا في ثلاثة ديال les jeux، في eFootball و eFootball Mobile و Rocket League، وكان المنتخب المغربي مشارك. وانا وعصام اللي عقلت على عصام، انا ويا البودكاستات درنا واحد شي يقولوا لي، درنا واحد ال contenu اللي في شكل هو ال next video، فهمتي؟ انا كنوجدوه غير بغينا نخدموا بالعقل. صورنا تقريبا تما 12 يوم، والحاجة اللي طلعنا، ال résultat اللي طلعنا، الا طلعت كما بغيت كما بغى عصام بالفكرة ديالنا، غتشوفوا شي حاجة اللي واو بزاف، انا كنوعدكم. صافي كنا غابرين الدراري. شوف اخر événement كنا حضرنا ديال فيفا، يا فيفا اي، هذا هو اللي قلت لكم l'événement اللي مشينا ليه. زائد اخر حاجة حضرنا ليها فهاد الاخر هي Super Cup ديال شي يقولوا ليه، focus، Super Cup ديال شي يقولوا ليه الصبليون، اللي كانت فيها اتلتيكو بيلباو والبارسا والريال ومايوركا. وكان واحد التجربة اللي زوينة بزاف، خدمنا مع موقع كورة وكنت كندير take over في موقع كورة في ستوريات واللعيبات، وكنا كنصاوبوا ال shorts. والحاجة الزوينة انني مشينا لل mixed zone وتصورنا مع اللعابه، خدينا des signatures. يلا لا قلعتو ال signature ديال من هادي عندنا بعد ديال الريال ماشي ديال البارسا. هذا فالفيردي، فيدريكو فالفيردي، انتوني روديغر، والمعوق لوكاس فاسكيس. فاسكيس راه انا ماشي ريال، انا كنشجع ارسنال، donc تقبلوا منا. المهم تصورنا مع اللعابه، كانت expérience زوينة انك انت خدمتي في ال field، يعني من ال terrain، وكتشوف بحال صناعة المحتوى وكتخليك توصل شي لعيبات بحال هكا، فهمتي؟ غا بيوتيوب الحمد لله قادم غلط. هادشي اللي كاين. المهم بغيت نعاود لكم فين كنت غابر، هذا هي الخلاصة ديال 2024. ما دخلناش في les détails بزاف، mais هذه كيفاش دازت. بغيت نجي نسلم عليكم وتسناو فيديو قريبا اللي قلت لكم documentaire اللي غيعجبكم بزاف، كيدوي على شنو هو اكثر مجال اللي غادي في صعود في سنة 2025. صافي الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like و subscribe وكتبوا لي commentaireات وشجعونا باش نرجعوا للفيديوهات، فهمتي؟ انا نمشي نرجع ندير ال editing، طا vraiment تابعيني تمام. وبغيت نوريكم صوص هادشي راه يلاه كيت monta. الدراري اول مرة داخله في اطار ال e-sport. Alors الدراري يعني كان صورنا مع الاباء ديال اللاعبين ديال ال e-sport. المهم باش ما نحرقش عليكم، كاين بزاف ديال اللعيبات، الاب ديال نسيم، عصام. كنظن واش كتظن دابا هادشي هو غير gaming ولعب؟ لا لا لا. الدولة السياحة بزاف. المهم هادشي كامل غتشوفوه في الفيديو الجاي، وهذا هو l'écran العجيب. Peace عليكم، صافي خلينا نمشي نخدم.